السلام عليكم. النهارده جايين نتكلم عن موبايل شاومي الجديد اللي هو موبايل شاومي 12، واللي فعلا هيكون موبايل قوي جدا ومنافس لاغلب الشركات. بس يا ريت قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك لان ده بيكون بمثابه حافز اننا نستمر في نشر المزيد من الفيديوهات. شكرا لكم. شركة شاومي بدأت تتجه للفئة المتوسطة العليا، واللي بنشوفه في الموبايل الشاومي 12 مع الإمكانيات الممتازة جدا، واللي هيكون موجود في فترة قريبة في الأسواق العربية. هنبدأ الأول من حيث تصميم ظهر الموبايل. تصميم ظهر الموبايل هنا بيكون من الإزاز مع وجود الثلاث كاميرات الخلفية في ظهر الموبايل وفلاش الليد، مع وزن الموبايل اللي بيكون 179 جرام. الموبايل بيجي بثلاث كاميرات خلفية، والأساسية بتكون بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.88، وبتكون من مستشعر سوني. فعلا هنا جودة التصوير بتكون ممتازة جدا للشاومي 12 مع مستشعر سوني الأقوى اللي بيجي من نوع IMX 766. وكمان هنا الموبايل بيدعم المثبت البصري OIS. فعلا هنا المثبت البصري بتلاحظه بشكل كبير أثناء تصوير الفيديوهات. كمان مع الكاميرا التانية اللي بتكون بدقة 13 ميجا بكسل واللي هتكون مسؤولة عن الألترا وايد. أما الكاميرا التالتة والأخيرة فبتكون بدقة 5 ميجا بكسل وهتكون مسؤولة عن التصوير الماكرو. الكاميرا الأمامية بتكون بدقة 32 ميجا بكسل وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي. الشاشة هنا بتيجي من نوع أوليد بمساحة 6.28 إنش بجودة فول اتش دي بلس، مع معدل التردد الأعلى ل 120 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا أثناء التصفح أو التنقل ما بين الأيقونات. نروح لأهم حاجة وأفضل حاجة في الموبايل الشاومي 12 واللي قدمته شركة شاومي باحترافية وشكل كبير جدا في المعالج سناب دراجون 8 جين 1. فعلا هنا المعالج 8 جين 1 بيقدم تجربة ممتازة جدا من حيث الاستخدام باختلاف أي موبايل موجود حاليا. والفكرة هنا من شركة شاومي انها تقدم الموبايل ده بنفس المعالج 8 جين 1 علشان تكون متصدرة الفئة المتوسطة العليا. فعلا الموبايل بيقدم تجربة ممتازة جدا باختلاف اي موبايل موجود حاليا في الفئة المتوسطة العليا. كمان الشاشة هنا بتقدم تجربة مختلفة تماما عن اي موبايل موجود، وده بيرجع لنسبة السطوع اللي بيقدمها الموبايل اللي بتوصل معاك ل 1100 نتس. فعلا هنا ال 1100 نتس تحت أشعة الشمس تقريبا هتقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل. تجربة الشاشة هنا هتكون ممتازة جدا، كمان مع خاصية ال HDR10 بلس اللي هتقدم لك ألوان وسطوع ممتاز جدا، مع طبقة الحماية الأقوى اللي موجودة على الشاشة واللي بتيجي من نوع كورنينج جوريلا جلاس فيكتوس. بطارية الموبايل هنا بتكون 4500 ملي أمبير مع دعم الشحن السريع بقوة 67 واط. فعلا هنا 67 واط هتشحن لك الموبايل من 0% ل 100% في خلال نص ساعة. والشيء المميز هنا في الموبايل ان الموبايل بيدعم الشحن اللاسلكي بقدرة 50 واط. كمان الموبايل هنا بيجي بصوت ستيريو واللي هيديك تجربة ممتازة جدا اثناء الاستخدام. كمان مع بصمة الموبايل اللي ادائها بيكون ممتاز جدا واللي هتكون مدمجة في الشاشة. الموبايل هنا بيجي بنظام اندرويد 11 مع واجهة شاومي اللي هي MIUI 13. الموبايل هنا بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو من الجيل الخامس، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. دي كانت بعض المواصفات للموبايل الشاومي الجديد اللي هو الشاومي 12، واللي هيكون فعلا أفضل موبايل لسنة 2022، واللي هيكون متصدر بشكل كبير جدا عن باقي الموبايلات اللي موجودة حاليا. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد. شكرا لكم.